هي حلقة المنافسة النهائية في برنامج بلا كلام. نعم، اذا خليكم ويانا ايها الاحبه. اي، عبالي تكمل. لحظات ونكمل ان شاء إي، الله. لا تكمل. شلوني؟ شنو هاي الكلمه؟ هاي. شنو عاطلك بعد؟ خلصت؟ لا، حاط هالقد. لا، كملها ما لا. يخالف، لا. كمل. حجينا. لا لا، كملها. متوازي. مو تقاطعني. لا لا، مو بس كمل. هاي، بس تفضل. هاي، يلا. وحتى يزداد الشوق اكثر لمعرفة النتائج، نتائج المتسابقين الاوائل في برنامج وجيها بالحسين، وكذلك الختامية في برنامج بلا كلام. تفضل. زين. هم كمل انت. هسه يلا. حجي نكمل احنا. يلا. نكمل. تفضل، يلا خلينا. بس حجي اتصال أنا ساعة، لا. مرخصتكم. لا حكيت لا شيء. لا. وقت. مرخصتكم. حجي راح مشجع، اقعد. مشجع. خلصنا. أنا قاعد يمك حجينا على وكمل. اليوم الحلقة كلها مقدمه. اي حجينا، شنو يلا. الاخبار؟ الاهل شلونهم؟ مرخصتكم يعني. الاهل شلونهم؟ يعني بس قل لك كلها مقدمه. يم علاوي، علاوي كمل. نعم ايها الاحبه، نبدا وياكم حلقة بلا كلام. الله بالخير. الله أساتذة. بالخير والعافيه. دكتور عماد موجود ويانا، راح يعطي الاسئلة للفريقين، الفريقين خلي يجيب. المتاهلين. بس اوقف الحكم ياهم. ها؟ انا الحكم لو انا لو حجي عماد. هو فيك الخصام. بالساحة لو انا. وانت الخصم شكوى والحكم حجي. وابو لا. الطوبه، وراح يكسر مو قزاز موجود. الساعة ويخرب عليه. لا لا لا، لا موجود، لهم يحزنون. كل اعلامنا طبعا الموجودين رحبت خدام بس الامام ما الحسين. منتبه. لا، شو ما منتبه؟ والله ما منتبه. بس هذا التاكيد حجي. مو انت هذا الزواج ياثر عليك وايد. المهم ايه، فهاي رحبت علاوي. لا طبعا، احنا اكو كم متسابق عاقبناهم، طلعناهم لان اجوا متاخرين، بلغناهم الساعة بالوحدة الظهر حجي يجون. محترف هذا جبناه. فعن ماهر سلطان إعارة خدناه، محترف هذا. وحسن الساري وعلي رحيم. بس طبعاً. حجي انت مال تطلع رونالدو وتجيب ميسي. لا لا. مشكلة. لا لا، هاي عدم عقوبه عدم دولية هاي. لا، عدم التزامهم بالمواعيد، فلهذا احنا طلعناهم. عندنا هواي بدلاء، خير من الله. بس تو جايب لاعب قوي. كان لازم تطلع لاعب قوي، تجيب لاعب قوي. زين العابدين العقيلي، اول سؤال راح تعال. يكون. تعال تعال. زين العابدين لا يصير. العقيلي. بلا كلام مخر خلاص. مثل ما قال قديم. السيد. جديد. قديم. جديد. زواج، خطوبه. قلادة. كلمة واحده. فسحة فسحة. ساعدهم، ساعد، يلا. سيد حسنيه لا ساعدي. تتدخل. ساعدي ساعدهم. ذهب. سيد حسنيه لا تتدخل. ذهب. ذهب، فضة. ذهب. ذهب، ذهب. ذهب. ذهب، الاجابة الصحيحة نعم. طبعا هذا السؤال حسنين اطلع برا. اسمعني. انت ليش تتعب؟ انت عندك كوم، هاي الكراسي كلها ذهبية. الذهب ماكو. كراسي ذهبيه. لبست حتى تراكي ما اعرف. الكراسي كلها ذهبية. نعم، زين، اذا تقرونها تاخذون درجه، زين اقراها وانا اخذ الدرجة لي. اخذها لك إيه، بس. يلا بالله اقراها ملا. ملا علي سورة الفاطمي. يوسف اشرق أكال، وجهك لا، إيه، صار دير العالم ذهب. صفقوا وياه. ضحكة نور الجنة ونورك سد أبواب اللهب، يا شارة حسنك نار عافية. واشواق عليك تغار. هاي الحلقة ملا باسم خو ما يشوفها. لا، ما يشوفها. اي زين زين. المهم إذا شافها على الاقل ينتحر. اول شيء حافظ كلامه وحافظ لحنه. لا لا، على راسي، لا لا. حافظينه. بالعكس بالعكس، يعني قصدي مخفي. يلا زين زين. يلا تعال عيني. ملا محمد. محمد امين. يا الله. هذا فاهي خاب فاهي لا تمام. تصير. استاذي، ما ممكن نتغير؟ روح، انا اساعدك، روح. لا، يمه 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 هنا يمه. يمك، يلا. يمه. السلام عليكم بداية. السلام ورحمة الله. اساتذتي، اسعد بلا الله كلام. ايامكم، تقبل الله اعمالكم. بلا كلام. اسعد الله لكم الايام. اللي يحكي كارت احمر. شلون اللي يحكي كارت احمر؟ اذا ما تقرونها مشكلة عندنا. راح عليك راح. العلي الذي فوق العلا رفع. لا. ها شلون؟ غلط، رفيعة غلط. فوق العلا رفع بباطن مكة وسط البيت إذ وضع. يعني ملا صح؟ باسم لا، راح صح؟ ينتحر مو إذا لا مو لا سمعها؟ المهم لا لا. اتذكر. يبطل حجي. يلطم يلطم.